سبحان باركة عروسة. صباحية ايه؟ انت نايم بقالك 6 ايام من ساعة الفرح. ده تكتيك مقصود، خدي بالك. تكتيك؟ أنا بحب أمشي حياتي بحاجة اسمها المحاكاة الحيوية. يعني مثلا زي الدب البني كده، تلاقيني أخش في سبات طويل محدش يسألني على حاجة. مش فاهمة، يعني هتعيش بقى حياتك كلها زي الدبة؟ لا يا سناء، هبدأ بقى أنقي. مثلا أكون زي السلحفة لما يبقى عندي مهام أنجزها، وزي الغوريلا في تعدد شركات الحياة، وأحط راسي في الرملة زي النعامة لما في مواجهة حتمية يجب عليا فعلها. طيب يا سيدي، ايدك بقى على 2000 جنيه عشان اشتري حاجات للبيت. يا سناء انت ما تسمعيش اي حاجه من اللي انا بقولها. عالم الحيوان عالم مبهر ما فيهوش اي تعامل نقدي. لا سمعتك يا روح سناء، كل الهنا والشفا. نفطر بقى. بسم الله. انا برضو ماشيه بمبدأ المحاكاة الحيوية بتاعك ده. بجد والله؟ ازاي؟ ايه ده؟ هو في حاجه في الاكل؟ صحيح نسيت اقول لك ان عنكبوتة الارملة السوداء بتقتل شركائها بعد التزاوج على طول. صباحية مباركة بقى يا عريس. محمد، قوم يا محمد، انا بهزر معاك. محمد، بنشوف السجقاية دي بتقول ايه. أعزائي المشاهدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج الدحيح. عزيزي المشاهد الجميل، خليني أخدك ونروح اليابان، تحديدا سنة 1990. بتحصل مشكلة في قطار شينكانسن 500. يا ساتر يا رب، إيه اللي حصل فيه يا أبو حميد؟ بطيء ولا إيه؟ بالعكس يا عزيزي، ده سريع جدا. بيسموه القطار الرصاصة، بوليت ترين، سرعته حوالي 170 ميل في الساعة. مشكلة يا عزيزي إن اليابانيين كانوا عايزين سرعة هذا القطار تتعدى ال 185 ميل في الساعة. مشكلتهم ما كانتش في المحرك أو في الوقود، مشكلتهم في الهواء. القطر بسرعته العادية لما كان بيخرج من النفق بيعمل فرقعة. أمال إيه؟ فرقعة بتتسمع من على بعد 400 متر. فكرة يا عزيزي ان ضغط الهواء بيفضل يتراكم على شكل موجات قدام مقدمة القطر. بمجرد ما القطر بيخش النفق، الموجات دي بتبدأ تبطأ من سرعة القطر. لما القطر يا عزيزي بيخش النفق، بيشيل بقى الموجات دي ويقوم زائقها بره النفق، فتعمل صوت الفرقعة. طبعا يا عزيزي السكان اللي حوالين المناطق دي بيتضايقوا جدا، كل شوية فيه فرقعة. هيبدأ يا عزيزي يبقى فيه قوانين تنظم الكلام ده، تحل هذه المشكلة، تقلل نسبة الدوشة اللي خارجة من القطارات. ينزل لي يا ابني لصوت اقل من 75 ديسيبل، حاجه كده شبه مستويات الصوت بتاعه الميه في دورات الميه. لما مطلوب دلوقتي يا عزيزي من المهندسين بتوعنا ان احنا نعمل قطر اسرع ودوشته اقل. دي مهمه هيسخر لها مدير التطوير التقني، واحد اسمه ايجي ناكاتسو. الراجل ده هيسخر كل خبرته، ومش بس الخبره الهندسيه والتقنيه، لا ده كمان خبرته كمراقب للطيور. ناكاتسو يا عزيزي كان مهتم جدا بطائر الرفراف الكينج فيشر. ده طائر بيصطاد سمك، بيضرب بالمنقار بتاعه الميه بسرعه 25 ميل في الساعه. ولان المنقار بتاعه العلوي او السفلي التركيب بتاعهم مختلف، شكلهم مثلثين بحواف مدوره، هيخلي الميه بدل ما تندفع قدام الطائر ده من الضغط، هتبدا تتدفق حوالين المنقار. وقتها ناكاتسو قال لك تخيل كده معايا القطر يخش النفق كده بالظبط لحظه المنقار وهو داخل الميه. فتجيله يا عزيزي فكره جهنميه، احنا نعمل مقدمه القطر زي منقار الطائر ده، وبكده الهواء المضغوط ده هيتحرك حوالين القطر مش قدام القطر، فما يعملش صوت فرقعه. هنا يا عزيزي المهندسين استغربوا، الراجل جايب لهم تصميم منقار مخلي المقدمه اطول 15 متر. لا يحصل يا عزيزي ان هم لما يجوا يقولوا تمام هننفذ الكلام ده، بنلاقي ان مقاومه الهواء بتقل 30%، وصوت القطر فعلا بيقل عن 75 ديسيبل. القطر يا عزيزي كان بياخد طاقته عن طريق اسلاك كهربيه متعلقه بدعامات اسمها بانتوجرافز، وبمجرد حركه القطر بتبدا تخلق زوابع مزعجه. وهنا ده عندنا مشكله، القطر من بره بقى هادي بس من جوه بقى مزعج جدا. هنا ناكاتسو هيعيد تصميم البانتوجراف ده ويخليه شبه اجنحه البومه. يا نهار اسود يا ابو حميد، انا حاسس ان الاستاذ ديفيد اتنبرا هيخش علينا دلوقتي. ايه اللي جاب البومه الهندسه؟ عزيزي المشاهد الجميل، احب اقول لك ان البومه لقبها سيده الطيران الصامت. شوف يا عزيزي الفيديو ده، دي بومه بتطير واحنا مشغلين الصوت عادي، سامع اي صوت؟ مفيش اصوات. جاسوسه او 7 بتطير لفراستها من غير صوت. ليه؟ ده عشان التصميم بتاع الاجنحه بتاعتها. بالفعل يا عزيزي لما بيجي يعمل تصميم هندسي مشابه لاجنحه البومه، الدوشه بتقل. مش بس كده يا عزيزي، هنلاقي حاجات تانية عشان يقلل مشاكلها بيستعين بحيوانات تانية. البطريق مثلا بنلاقيه موجود برضه، عمل تصميم استوحاه من بطريق اديلي اللي تكوينه بيساعده ان هو يعوم بانسيابيه اكتر في الميه. احنا هنا يا عزيزي قدام راجل استخدم منقار
رفراف، اجنحه بومه، وجسم بطريق. ومن موقعي هذا احب اناشد احمد مكي في انه يبص بص على المونوريل. احنا عندنا طيور كتير في مصر ممكن يساعدونا في تصميم القطارات بتاعتنا. على فكره في 22 مارس سنه 97 بيدخل قطر شينكانسن الخدمه، وبيصبح واحد من اسرع قطارات الكوكب واهداها في الصوت. ممكن يا عزيزي نعتبر ناكاتسو ده عبقري، ولكن ادق اسم للشغل اللي بيعمله هتسكه العالمه جينين بينيوس، وهو البايوميميكري، المحاكاه الحيويه. ده علم بيوظف نماذج الطبيعه في حل مشاكلنا اليوميه. جينين بتقول ان المصممين هيدرسوا الهندسه وتصميمها، لكن ما بيدرسوش بيولوجي، وده ما يخليهمش فاهمين ازاي العالم حواليهم بيشتغل، وازاي ممكن يبقى بيشتغل بانظمه عبقريه وانظمه اسهل بكتير. على حسب كلام جنين الطبيعه بتقدم لنا حاجات ابعد من مجرد تصاميم نستفيد من محاكاتها. احنا نقدر كمان نحاكي حاجات الحيوانات بتعملها ونوظفها لصالحنا. احيانا عزيز الحيوان لما نيجي نبص له بيفكرنا ان احنا محدودين. تخيل معايا واحد بيغرق في القاع والاسماك حواليه بتتنفس بسهوله وعايشه حياتها عادي جدا، او واحد على جبل بيبص حواليه على الطيور ومش حاسس انها حاسه باي مشكله. عشان كده خلقنا بخيالنا حاجات زي باتمان او سبايدر مان، ابطال خارقين منقذين بيحاكوا صفات حيوانات. بس ايه يا عزيز اللي يحصل لو قلت لك ان اكشلي الحيوانات ممكن يقدموا لنا اكتر بكتير من حاجات موجوده في الكوميكس في مجالات زي الطب والهندسه والانقاذ؟ في خطابه امام الجمعيه الملكيه بلندن سنه 1702 هيوصف الهولندي ليفن هوك كائن حجمه من نص ل1 ملم. ده كائن اكتشفه بالميكروسكوب بتاعه البدائي. اكتشف يا عزيزي كائن نعرفه النهارده باسم التارتيجريد او دب الماء. ده يا عزيزي لانه شبه الدب وبيتحرك في الميه ب8 رجلين. من لحظه اكتشافه هيبهر يا عزيزي العلماء. ليه؟ لان العلماء كانوا شايفين ان مفيش حاجه تقدر تقضي عليه. بيقدر يتحمل حراره قصوى توصل ل 150 درجه مئويه لمده توصل 15 دقيقه. مش هيمشي بالسلق. مش بس كده، هتحطه لي في حراره منخفضه، هتدخله الفريزر، هيقدر يتحمل درجه حراره لحد 271 تحت الصفر. يا نهار اسود، ايه ده يا ابو حميد؟ ده كائن بارد ممكن يتحمل درجه الحراره المنخفضه دي لمده توصل 8 ساعات. عشان كده يا عزيزي هنلاقيه في الهيمالايا 5500 متر فوق سطح البحر، وهنلاقيه برضه في القاره القطبيه الجنوبيه. ده حتى يا عزيزي قادر على تحمل الحياه في الفضاء. الكائن ده يا عزيزي عاش على قمر صناعي لمده 12 يوم. اللي هيحير العلماء ازاي كائن زي ده قادر يعيش من غير ولا نقطه ميه، حاله جفاف شبه كامل هتعرف بالتجفيف الحيوي انهيدروبيوزيس. كان ده يا عزيزي لما بيجف بتبدا اطرافه تنكمش وبتقفل عمليات تمثيله الغذائي باقل من 0.01% من الحاله الطبيعيه. هنا جسمه بيحرر كل الميه اللي جواه وبياخد شكل قشره جافه اسمها تن. الكائن بيفضل جواها لحد ما يتم انعاشه للحياه تاني. يا نهار اسود يا ابو حميد، ده بيقعد قد ايه في الحاله دي؟ يقدر يا عزيزي يقعد سنين. ايه سنين؟ مش بس كده، بعض التقديرات بتوصل يا عزيزي ل70 سنه. الاستاذ في جامعه كاليفورنيا جون اتش كروم هيكتشف سر العمليه، وهي السكر، وتحديدا ما يسمى بالتريهالوز. ده بيساعد على استخراج البروتينات والخلايا. التارديجريد لما بيجف بيستعمل التريهالوز ده مكان جزيئات الميه في خلاياه، وده بيحافظ على بنيه الخلايا على المستوى الجزيئي لحد بقى ان شاء الله لما يبقى هناك ميه تاني. ابو احمد انا حاسس ان انت سرحت في جاذبيه المحتوى عن موضوع الحلقه. انا هستفاد ايه من ده؟ معلش انا مش تارتيجريد، مش هقدر استخدم التريهالوز ده عشان اقدر احافظ على الميه واجف لمده 70 سنه. محدش فينا هيحب يجفف دمه جوه جسمه. انا مش باكل. انت بتقول ايه يا عزيزي؟ ما اعرفش يا ابو احمد، حسيت ان انا ممكن اقول كده يعني فقلت. تعالى يا عزيزي نتخيل لو فعلا حكينا هذه البروسيس في الدم بره الجسم. في حلقه الدم لو تفتكر اتكلمنا ازاي بنقسم الدم بعد التبرع. مثلا الصفائح الدمويه بتساعد في التئام الجروح، ودي بيبقى التخزين بتاعها مرهق لانها ما بتتحفظش في ثلاجه، انما لازم تتحفظ في حراره الغرفه الروم تمبرتشر، ومده صلاحيتها من 3 ل5 ايام. العلماء قال لك طب ما تيجي نجرب ناخد التريهالوز ده ونستهدف بيه الصفائح بحيث نجمدها ونحافظ عليها لمده ممكن توصل ل2 وبكده نبقى قدرنا ننقل الدم لمسافات طويله والاماكن مستحيل توصل لها الصفائح الدمويه السليمه. وبما اننا يا عزيزي خارجين من كورونا واوبئه، خليني اقول لك ان نص اللقاحات خلال نقلها سهل جدا تتحول انها تبقى غير نشطه، لانها على عكس الصفائح الدمويه اللي اتكلمنا عنها هي بتحتاج تبريد، وللاسف مش سهل ان انت دايما يبقى عندك نظام تبريدي. تخيل بقى معانا لو استخدمنا التريهالوز بنفس الطريقه وننشط اللقاحات بعد كده باننا نحط شويه ميه، ده هيخلينا نطول عمرها الافتراضي من ايام لسنين. يا نهار اسود يا ابو احمد، كل ده يطلع من ده؟
خليني يا عزيزي اخدك دلوقتي لمخلوق اكبر واشرس شويه. في سنه 2002 واجهت البحريه الامريكيه مشكله امن قومي. خير يا ابو حميد، ايه اللي حصل؟ مفيش يا عزيزي، كان عندهم مشكله مع الطحالب الكثيفه. مشكله يا عزيزي ان الطحالب عطلت حركه السفن والغواصات. ليه؟ لانها بدات تتراكم على الهياكل. البروفيسور انتوني برينن الاستاذ في جامعه فلوريدا لما حل الموضوع اكتشف انه بيبدا ببكتيريا بسيطه. البكتيريا دي بتعمل مواد بتجذب الطحالب لحد بقى ما الاسطح بتاعتنا تبدا الطحالب تغطيها. ده اسمه يا عزيزي بالحشف الحيوي، ربنا يحفظنا منه، البايو فاولينج. برن هيحاول يفكر في حلول من الطبيعه وتحديدا سمكه القرش. ده تقريبا المخلوق البحري الوحيد اللي بيعوم بجلد بيبرق، لا عليه طحالب ولا عليه عوالق. جلد القرش يا عزيزي بيتكون من ملايين الحراشف كلهم زي ما تقول كده على شكل حرف في، بيسموها الثنينات الادميه. دي بتبقى طبقات مرنه جواها فتحات، دي بتسمح الميه انها تخش بسهوله فتخلي القرش يعوم بكفاءه اكبر. في بدايه الالفيه هتقدم شركه سبيدو مايوهات تم الهامها من جلد القرش. دي يا عزيزي كانت طفره هتخلي السباحين يعوموا اسرع بكتير، لدرجه ان اللي لبسوها فعلا فازوا باولمبياد بكين 2008 بنسبه كام؟ 98% من الميداليات. الموضوع يا عزيزي كان عامل ديس ادفانتج لدرجه ان المايوهات دي سوف يتم حظرها من المنافسه. لما برين حل الحراشف القرش لقى ان كل واحده متبطنه بحيود دقيقه، حيود بتعمل ديفراكشنز زي ما تقول كده للميه. كل حرشف فيهم متبطن بملايين الحيود الدقيقه. الحاجات دي يا عزيزي بتمنع البكتيريا انها تستقر على الجلد بتاع سمك القرش. في الحاله دي البكتيريا بتحتاج طاقه جباره عشان تقدر تثبت، فبتنزاح لاي سطح تاني. هنا برينن هيعمل سطح صناعي بيحاكي جلد القرش وحراشيفه، وهيسمي اختراعه ده شاركلت. منتج تطويره مش بس هيحل مشاكل الغواصات، لكن كمان هيتم استخدامه في المستشفيات كمان. ما احنا عايزين نقاوم البكتيريا يا بيه، عايزين اسطح ما تلمش البكتيريا عليها. انا عايزك يا عزيزي تتخيل لو ده راح لكل الاسطح اللي موجود في الاماكن العامه، ده يا عزيزي ممكن يخلينا نحمي نفسنا من امراض كتير بتتسبب فيها البكتيريا. هنا يا عزيزي الفك المفترس اللي بيرعبنا وبيخوفنا ما بيخليناش احيانا ننزل البحر ممكن ينقذ ملايين الارواح. لو جينا نبحر للمناطق المتجمدة هتلاقي سمكة الجليد القطبية. دي يا عزيزي سمكة خير اللهم اجعله خير، بتقدر ما تتجمدش في عز التجمد، مش لأنها قوية. عندك مثلا براغيث الجليد، دي مفصليات صغيرة طولها أقل من 3 ملم وعندها نفس القدرة. هتقول لي هي قوية كمان؟ مشكلة يا عزيزي لما تبقى الدنيا برد جدا، حرارة واقعة لدرجة ممكن توصل للتجمد، المشكلة مش في البرد نفسه إنما في اللي بيحصل للمية اللي جوه جسم الكائن الحي. بيبدأ يا عزيزي بقى جوه الخلايا في بلورات جليديه، وده مع الوقت ممكن يدمر بنيه الخلايا. في الستينات العلماء بيكتشفوا اكتشاف مثير جدا، حاجه اسمها ال AFP. ايه دي؟ بروتينات مضاده للتجمد. اسماك القد وبراغيث الجليد تحس يا عزيزي اسم فرقه في دوره رمضانيه للهوكي. فالاسماك والبراغيث دول عندهم هذه البروتينات. البروتينات دي يا عزيزي بتعمل آلية اسمها تثبيط الامتزاز. ببساطه البروتينات المضاده للتجمد بتعمل عمليه ارتباط ببلوره جليديه متجمده، وبيحول سطحها من مسطحه لمنحنيه. فهنا يا عزيزي ده بيصعب ارتباط الميه مع هذه البلوره، فبتفضل الميه موجوده في حالها، فهيكل الخليه ما يتاثرش. يعني بروتينات ال AFP بتخفض من درجه تجمد الميه في الجسم. البروتينات دي يا عزيزي هتخش في صناعات كثيره جدا جدا جدا، منها ايه؟ الطيران، لانها ايه؟ ممكن تمنع سطح الطياره من التجمد. تخيل يا عزيزي الطياره ممكن قبل ما تطلع تاخد بروتين شيك AFP. الحقيقه يا عزيزي ده مجال مهم، ولكن يمكن يكون الاهم هو مجال خطير زي زراعه الاعضاء. العلماء قدروا يعزلوا الجلايسين، وده بيبقى بروتين مضاد للتجمد موجود في براغيث الجليد، وطوروا بروتينات صناعيه بتحكيه. التركية يا عزيزي انت عايز الاعضاء اللي انت ان شاء الله هتنقلها تبقى محفوظه في بروده، بس مش لدرجه تؤدي الى تجمدها وتلفها. البروتينات ده بتاعت ال AFP بتقدر تحمي الاعضاء من التجمد، بحيث ان احنا نكسب ان احنا بنخزنها في حراره منخفضه من غير ما الاعضاء تتجمد، فده بيطول من عمر هذه الاعضاء الافتراضي. شكرا ايها البراغيث. الميزه الاهم ان البروتينات دي في الحراره المرتفعه بتتحلل بشكل طبيعي، يعني اول ما الجسم يوصل لدرجه حرارته العاديه البروتينات بتنتهي، بتقول انا خلاص انا عملت اللي عليا، شكرا مع السلامه، بمعنى انها بتخرج بسرعه من سيستم المريض، وده بيقلل من الاثار الجانبيه. فكره يا عزيزي نقدر نقول انها كانت جيم تشينجر في مجال طبي اساسه السباق مع الزمن. طب رايك يا عزيزي نسيب البحر شويه ونطير؟ ايه رايك يا عزيزي في الدبور الطفيلي؟ الجليد ده بنتليس يا عزيزي، ده دبور طفيلي، والنوع ده لما الانثى بتبقى بتجهز لوضع البيض بتبدا يا عزيزي تقعد تدور كده، شوف ايه اهداف مناسبه نضع
عليها البيض يرقات العته، هي دي. بتقوم يا عزيزي عندها خرطوم طويل كده اسمه الاوفيبوزيتور، وتقوم يا عزيزي خرمه يرقه العته، وتقوم حاطه حوالي 80 بيضه في المره. لما يا عزيزي اليرقات دي اخيرا بتفقس، بتاكل الجسم المضيف يا حبيبي من جوه لبره. من مشهد الزومبي ده العلماء يشوفوا الكلام ده يسكتوا؟ لا والله. في احد الجامعات الهولنديه انبهروا بفكره الخرطوم ده لانه بيقدم حل عبقري للجراحات النظريه. لما مثلا بنحتاج ناخد عينه من الانسجه او نشيل انسجه اورام، المشكله بتحصل لما نحتاج نستخرج الانسجه من اماكن صعبه ممكن تتسد بسبب جلطه دمويه، او ممكن في طريقها تبوظ حاجه في الانسجه، او بالغلط تسحب لي انسجه سليمه. غير ان حجمها ممكن يبقى كبير قوي على جراحات بتحصل في مناطق حساسه زي الدماغ مثلا. العلماء لما بينبهروا بهذا الخرطوم بتاع هذا الكائن المسرع ده عندنا عباره عن ابره مجوفه مرنه جدا جواها 3 صمامات، كل صمام بيتزحلق جوه الابره بشكل مستقل ويقوم زائق البيض بقوه الاحتكاك، ولما بيتزحلق الصمام بيجي وراه الثاني والثالث، حركه معقده بتساعد في زق البيض جوه هذا الجسم المضيف الله يرحمه مستقبلا. هيبدا يا عزيزي العلماء يقول لك ما احنا هنتعلم الكلام ده، هنحاول نحكيه ونعمل منه انبوبه. تخيل 6 شفرات شبه اسطوانيه متثبته بانبوب خارجي بعرض عود كبريت. تخيل الانبوب ده بقى يستهدف لي خلايا سرطانيه، هتتحرك الشفرات دي ورا بعض في اتجاه الخلايا، وبمجرد ما شفره تتقدم لقدام وتقطع الانسجه هتقوم الشفرات ال5 اللي مستنيين جوه يتزحلقوا لبره وتقوم شايله الخلايا السرطانيه. تقنيه بيامل العلماء تطويرها المستقبلي اللي هيخليها احسن في انها تستهدف الانسجه الورميه. دي يا عزيزي امثله عبقريه ازاي عمليه بتحصل جوه جسم حيوان زي مثلا بروتينات الاي اف بي دي او التريهالوز في التارتيجريد او جلد القرش، ازاي ده كله يتحول الى منظومه تنقذ ملايين الارواح. هل بايوميميكري نقدر نشوف منها انقاذ اكبر من كده؟ ممكن تنقذ نظام بيئي للكوكب مثلا؟ لو يا عزيزي هنتكلم على انقاذ الكوكب بتاعنا فاحنا محتاجين نبحث في الطبيعه ونلاقي حل للمشكلتين، الطاقه والتلوث. اقدم لك يا عزيزي فراشه الورد، اكتر حاجه بتميزها هو اللون الاسود المخملي في الجانب العلوي زي ما انت شايف كده. ده لون اتطور في ملايين السنين لوظيفه عبقريه. ايه هدفه؟ ايه وظيفته؟ انه ببساطه يجمع ضوء الشمس. الفراشات يا عزيزي اللي دمها بارد بتعتمد على الحراره بتاعه البيئه اللي بره عشان تقدر تدفي نفسها زي التمساح كده. لو لقيت فراشات عماله تفتح وتقفل الاجنحه بتاعتها ده لانها بتحاول تجمع طاقه شمسيه كفايه بحيث انها تقدر تطير. رضوان صديق مهندس البصريات في جامعه كالتك هيدرس فراشه الورد وهيلاقي سطح الاجنحه بتاعتها متكون من حراشف، في كل واحده فيهم تركيب من الميلانين والكيتين، مليانه نتوءات مجهريه معموله بانماط غير منتظمه. طبعا انت مش فاهم اي حاجه، بس يا عزيزي اللي عايز اقوله ان لما الشمس بتضرب الاجنحه بشكل او باخر يا عزيزي فيها بزابيز متعشوقه، ده بالبلدي منه. البزابيز دول يا عزيزي النور وهو نازل بتفرتكه كانك انت وقعت الضوء ده على مرايه مكعبره، فيبدا يودي هنا ويودي هنا ويودي هنا، تبعتر الضوء. اللي بتعمله انها بتشتت الضوء بحيث انها تعكسه على الحراشف، وقتها بيمتص الضوء ده الميلانين. يعني احنا قدام شبكه متكامله على جناح فراشه بسيطه، مش بس بتمتص الضوء انما بتكبره وبتعززه عشان تعيد امتصاص هذا الضوء باكبر قدر ممكن. العلماء هتشوف الكلام ده تقول لك طب ما احنا نوصف الكلام ده في الطاقه الشمسيه. طب يا ابو حميد ما احنا عندنا الواح طاقه شمسيه، العلماء دول جايين متاخر. يا عزيزي الالواح دي بتتكون من خلايا بلوريه سميكه بتشتغل كويس وهي متوجهه للشمس مباشره، بس لما الشمس بتتحرك بعيد فعاليتها بتقل. طب يا ابو حميد سهل، ما تتحرك هي للشمس كده يا عزيزي، انت بتتكلم في الواح متحركه ودي تكلفتها اكبر ومحتاجه لي محركات وكهرباء وطاقه وصيانه. فهي يا عزيزي العلماء اللي حكيت لك عنهم دول هيقول لك طب ما احنا نستعين بالتركيب الشبكي بتاع فراشه الورد ونعمل خلايا شمسيه بنفس التركيب. وبالفعل يا عزيزي لقوها امتصت الضوء بنسبه اعلى 90% من امتصاص الخلايا التقليديه، ولما حطوها قريب من مصدر بينور بزاويه يعني مش مباشر عليها اتفاجئوا ان الكفاءه وصلت ل 200%. ده يا عزيزي اختراع لو اتطور هيسمح بطاقه شمسيه ارخص واكفأ بكتير، خصوصا في البلاد البارده اللي الشمس فيها بتطلع لوقت محدود. وزي يا عزيزي ما الشمس بتعمل لنا وبتدينا طاقه نظيفه، في مصدر للطاقه النظيفه مختلف وهو الرياح. في يوم بيروح بروفيسور في جامعه ويستشستر عشان يشتري هديه، لكنه هيتفاجئ في المحل بتمثال لحوت احدب، وعلى ناحيه من الزعانف بتاعته في نتوءات بزابيز. هيقوم يا عزيزي رايح لصاحبه المحل ويقول لها استاذه تقريبا الشخص اللي اشتغل على الحوت ده عمل غلطه، لو ركزت هتلاحظ ان في بزابيز من ناحيه ومفيش بزابيز من ناحيه، ده غلطه. هنا صاحبه المحل هتقول له النحات بيهتم جدا بالتفاصيل، تقريبا يا دكتور انت اللي عندك مشكله. وقتها يا عزيزي الدكتور احتار لان الزعانف دي المفروض تبقى اعضاء سلسه وانسيابيه عشان تقدر تتحرك بسهوله في الميه، فلو البزابيز دي موجوده في مقدمه الزعانف فيبقى وظيفتها، خصوصا
ان الحوت الاحدب في منه بيوصل طوله ل 16 متر وحجمه 36 طن، يعني عزيزي وزنه اتوبيس. فازاي بقى حاجه وزنها اتوبيس كده بس بتتحرك في الميه بالرشاقه دي وايه بيخمس في الميه بسم الله ما شاء الله؟ لما بيجي عزيزي يعمل الخمسات دي واللي هو يقوم لافف بسرعه كده، اللفه دي ممكن تخليه يبلع مئات الفرايس عشان قدرته على اللولبه. كمان عنده عزيزي طريقه في العوم اسمها شبكه فقاعات الصيد. يا نهار اسود، هو عارف ان اسمها كده؟ بتلاقي عزيزي بيعوم بشكل حلزوني ويطلع وهو بينفس من فتحته يطلع زفير فقاعات عملاق بتعمل زي شبكه تحبس فيها السمك لحد ما الحوت يقوم مقتحمها ويبلعها كلها. يعني باختصار يا عزيزي تخيل تكون بوزن اتوبيس بس بتتحرك برشاقه راقصه باليه، مواصفات لا يمكن تديها لك زعانف بايظه او فيها نتوءات بزابيز. الدكتور ده فعلا يا عزيزي هيدرس الحوت الاحدب لسنين وهيكتشف ان النتوءات دي مش بتعطله، لا دي هتكون سر رشاقته. تخيل يا عزيزي انت في عربيه بتجري وسط عاصفه، لو خرجت ايدك من الشباك ورفعتها فوق هتلاقي الرياح بترفعها فوق اكتر. ده بنسميه معامل الرفع، نفس المبدا اللي بيسمح ان الطيارات تطير، لكن لو ميلت ايدك لاقصاها هتلاقي الرياح ما رفعتهاش، وده لان قوه الرفع وصلت صفر. وده يا عزيزي بنسميه في الهندسه معامل الانهيار. المعامل ده عندك اليومين دول عالي، امسك نفسك. الحوت بقى يا عزيزي بيتحرك بنفس الطريقه. معامل الرفع بيوجه الزعنفه لزاويه بعينها، لو زعنف الحوت كانت ملساء مفيش النتوءات دي كان هيفقد قوه الرفع بسرعه، لكن الحديبات اللي موجوده في زعنفه دي بتخلي الميه تتحرك بطريقه ما تخلوش يوصل بسرعه لمعامل الانهيار. بالفعل يا عزيزي لما العلماء اختبروا زعانف صناعيه ملساء ما فيهاش اي نتوءات ما فيهاش اي بزابيز قصاد اللي فيها نتوءات الطبيعيه، لقوا ان النتوءات بتعمل قوه رفع اكبر وقوه سحب اقل، وزودت زاويه الهجوم 40% قبل ما نوصل لمعامل الانهيار. وقتها يا عزيزي الدكتور فرانك هيصمم بالمبدا نفسه شفرات توربينات الرياح. على حسب كلام مجله MIT النماذج الاوليه النتوءات اللي فيها عززت من قوه الرفع وعملت نفس القدر من الطاقه بسرعه 10 ميل في الساعه مقارنه بالتوربينات العاديه. هنا يا عزيزي بدل ما نقعد سنين في معادلات رياضيه ونكتشف بقى مع نفسنا ان شاء الله كده، احنا بصينا للطبيعه وتعلمنا وعملنا مصادر طاقه مستوحى من الطبيعه، فادتنا طاقه نظيفه ورخيصه وادانا كفاءه اذكى بكتير. كان مستحيل نوصل لهذه الكفاءه بنفسنا. المحاكاه الحيويه مش بس تقدر توفر لنا مصادر نظيفه من الطاقه زي الشمس والرياح، كمان قادره تحل مشاكل التلوث. اقدم لك يا عزيزي المنتة. ابو حميد ممكن تبقى تفاح عشان ما بشربش برتقال بس يا ظريف، ما انت حذرك ده هو اللي موديك في داهيه. المنتة دي سمكه عندها زعنفتين رئيسيتين، احيانا بيبقوا في مقدمه الراس كده زي القرون، عشان كده مشهوره باسم شيطان البحر. لكن المفارقه هنا يا عزيزي انها هتقوم بدور ملاك منقذ في قصتنا. المنتة اساس غذائها الترشيح، الميه بتخش بقها العريض فتاخد كل العوالق المجهريه وتقوم مخرجه الميه من فتحات الخياشيم. في سمك كتير بتعمل كده زي السردين مثلا، ولكن علماء مختبر ويتني للعلوم البحريه هيركزوا على المنتة لسبب بسيط، لانها سمكه ما بتحتاجش تنظف بقها. لو افترضنا ان السمكه بقها ده زي غربال بتعدي منه الميه وبتفضل العوالق، فده معناه ان هو في لحظه ممكن جدا يتسد زي فتحه الحوض كده ونحتاج ننظفه. ولكن المنتة ما بيحصلهاش كده ابدا، لان نظام ترشيحها فريد. لما بتعوم لقدام بقها بيكون متبطن بالصفائح الخيشوميه، دي شرايح مايله وصغيره بتخليها تقدر تعمل دوامات صغيره، فاول ما توصل لها العوالق عشان الدوامات بتقوم بعدها، وبكده ما يقدرش يحصل السد. العلماء انبهروا بالنظام البسيط ده لان محاكاته تقدر تعمل لنا نظام عبقري يقفش لنا في بقى ايه المايكرو بلاستكس. سنويا يا عزيزي في 13 مليون طن بلاستيك بيخشوا المحيط وبيدمروا الحياه البحريه وبيخشوا في اكلنا. جسيمات البلاستيك ممكن نقسمها 3 انواع، جسيمات عايمه بشكل سلبي ودي بتغوص في قاع الخزانات، والناحيه الثانيه جسيمات عايمه بشكل ايجابي دي بتبدا تطلع تعوم على الميه كده وبتتشال من السطح. الاخيره يا عزيزي والاخطر هي اللي بتبقى عايمه بشكل محايد، دي بتكون في النص في نفس مستوى العوالق الحيوانيه، ودي بيصعب التعامل معاها. ولكن بقى يا عزيزي باستخدام اللي احنا شفناه في الطبيعه، لو تخيلنا مرشح ما بيتسدش ممكن ده يتثبت في محطات المعالجه ويقدر بكفاءه يلتقط الجسيمات دي وساعتها تتحل المشكله. المحاكاه الحيويه قادره تفتح الباب لمجالات طبيه تنقذ حياتنا ومجالات علميه تنقذ كوكبنا بمصادر طاقه جديده، وكمان تمنع التلوث اللي بتعمله انشطتنا الصناعيه. لكن يا عزيزي لو بصينا لفوق هنلاقي ان المحاكاه الحيويه قادره تدينا حلول يمكن ابعد من سلامه كوكبنا. خلينا يا عزيزي اخدك ونروح خندق ماريانا في المحيط الهادي في نقطه بتبعد عن السطح 11 كيلومتر وضغط يفوق 1000 ضعف الضغط الجوي. عندنا هنا نقطه معروفه بالتحدي العميق. ليه اسمها كده؟ لان ظروفها ظروف تجارب ناسا لانعدام الوزن في الفضاء الخارجي، ومع ذلك لو نزلت بمعجزه هتلاقي الكائن اللي شبه الاستاكوزا ده بيتمشى عادي ماشي وسط الضلمه وشايف طريقه. كائن بسيط لا فقاري، بس هو معروف جدا بعمره الطويل وبيعتقد ان بعض انواعه بتعيش ل 100 سنه. الكائن الخالد ده بيعاني في
الصيف والربيع عشان يلاقي اكل، وده بسبب الرواسب اللي بتحجب الرؤيه في الميه. ده هيخليه يطور طريقه فريده عشان يشوف العالم حواليه. الضوء يا عزيزي لما بيخش عينينا بيتعرض لانكسار لحد ما يوصل لشبكيه ويتحول الى اشارات عصبيه. تنتقل هذه الاشارات من العصب البصري لدماغنا. طريقه فريده لمخلوقات عايشه في بيئه فيها مصادر ضوء، بس ده ما ياكلش مع الكائن بتاعنا. ده عايش معظم وقته في ضلمه، عشان كده هيعتمد على الانعكاس بدل الانكسار. مقله العين عنده متغطيه بالاف المربعات بتمثل نهايات اكتر من 10,000 انبوبه طويله. الانابيب دي فيها جوانب مسطحه وعاكسه جدا، كانه يا عزيزي عنده الاف المرايات مترتبه بطريقه تعكس الضوء من زاويه واسعه جدا لحد ما توصل لنا لشبكيه الكائن. ده بيديله مجال رؤيه بزاويه 180 درجه وبيساعده يتحرك في بيئه الرؤيه فيها ضعيفه جدا. نسيب بقى يا عزيزي الكائن ده شويه، نركنه على جنب كده ونطلع الفضاء. الفلكيين بيبصوا له واهم حاجه بيتمنوا اكتشافها هي انشطه الاشعه السينيه اللي بتخرج من اجسام عاليه الطاقه زي النجوم والبلاك هولز. المشكله يا عزيزي ان غلافنا الجوي سميك بيمتص الاشعه دي قبل ما توصل الارض، فبنحتاج نستكشفها على تلسكوب متثبت على الاقمار الصناعيه. والتلسكوب ده بيشتغل كويس لما نبقى محددين الوجهه اللي جايه منها الاشعه السينيه دي. طيب بقى لو احنا عايزين ندور في جزء واسع في الفضاء على الانشطه الغير متوقعه دي هنعمل ايه؟ الاجابه يا عزيزي هتظهر في السبعينات وتحديدا 1977 على ايد واحد اسمه روجر انجل. الراجل ده يا عزيزي فكر انه يعمل تلسكوب بيشتغل بنفس الطريقه اللي عين الكائن ده بيشتغل بيها. ده كونسبت هيتطور لاكتر من 30 سنه في مختلف جامعات العالم. تلسكوب هيكون مكون من لوح زجاجي منحني ورفيع متغطي بانابيب صغيره زي انابيب عين الكائن ده. بتدخل الاشعه السينيه دي الانابيب دي وتنعكس على نقطه واحده عشان تخلق لنا الصوره، وعشان الانابيب دي مترتبه على منحنى هتقدر تلقط الاشعه السينيه من زاويه واسعه جدا، فالتلسكوب يقدر يلقط الانشطه الغير متوقعه في مساحه كبيره. تخيل الكائن السارح في الاعماق الضلمه دي هيكون سبب في اكتشاف نجم بعيد مات من ملايين السنين. في سنه 2009 بيكتشف البروفيسور إنجو ريتشنبرج عنكبوت استثنائي في صحراء عرق الشبي في المغرب. ده يا عزيزي هيعرف بالعنكبوت المتدحرج. ده يا عزيزي طريقته في تجنب المفترسين انه يتشقلب شقلبات بهلوانيه. ريتشنبرج هيقرر يصمم روبوت. اسم هذا الروبوت بايونيك ويل بوت. هذا الروبوت هيحاكي شقلبات هذا العنكبوت. ليه يا ابو حميد لازمتها ايه كل الشقلباظات دي؟ عشان يا عزيزي الفضاء هو احنا هنقضيها تلسكوبات بس؟ المريخ كوكب مغري لاستكشافه، واحده من الحاجات المغريه دي هي المعادن بتاعته. مشكله ان السطح بتاعه مليان حفر، ده غير ان في القطبين الجليديين بتوعه في غطاء جليدي. ده بيخلي استكشاف سطحه بالروبوتات العاديه حاجه صعبه. روبرت ريتشنبرج حجمه اكبر بالعنكبوت، ولكن زي العنكبوت عنده 8 رجول بيتحكم فيها 15 محرك. الروبوت بيتحرك ب6 رجول، ولكن لما يحب يتدحرج بيستخدم الرجلين الباقيين عشان يعمل شقلبه كامله، وده هيسمح له انه يتدحرج بسهوله على التضاريس الوعره دي. الشقلبات البهلوانيه دي هتوزع وزنه على مساحه اكبر، وده بيوفر له ثبات اكبر من اي آلة عاديه. المحاكاه الحيويه قادره تخليك تبص للفضاء بتلسكوب عبقري وتستكشف الكواكب البعيده. بس يحصل ايه لو ودانا الطموح اننا نستعمر الكواكب دي؟ من احد اساطير شعب الانويت في القطب الشمالي مطاردتهم لملك الحيوانات المفترسه اللي سموه نانوك، واللي احترموه لعظمته واللي لبسوا العبايه مقدسه ما بيقلعهاش غير ما يوصل لكهفه الجليدي. طبعا يا عزيزي الاسطوره خياليه، ولكن نانوك ده مخلوق حقيقي اسمه الدب القطبي. يا ابو حميد عارفه الابيض اللي يتمشى على الثلج ده؟ عارفه. لا يا عزيزي هو اسود مش ابيض. يا ابو حميد احنا قدامنا على الصوره اهو الراجل ابيض، انت يا ابو حميد بس اللي تلاقيك اصبحت تقدمي فما عدتش بتشوف الالوان. لا يا عزيزي خليني اقول لك ان الدب القطبي بيتولد اصلا بجلد وردي بينك، ولكن مع الوقت بيتحول لاسود داكن. الفرو بتاعه اقرب لكونه شفاف. الفرو ده بيتكون من طبقتين، طبقه عازله قصيره من الشعر الكثيف جنب الجلد، والطبقه الثانيه وبر من شعيرات خشنه مدببه طولها حوالي 10 سم. الطبقتين دول شفافين ولكنهم مصنوعين من بروتين الكرياتين، وهو ده اللي بيديهم مظهر ابيض. شعيرات الوبر دي كل واحده منها جواها حجر مجوفه مليانه هواء، وده بيخلي الوبر خفيف الوزن وكمان بيحبس الهواء الدافي، عشان كده بيبقى عازل حراري عبقري، واستخدموه الانويت لقرون للتدفئه. الفرو ده يا عزيزي هيبدا يجذب انتباه بعض العلماء في الصين، لانهم بيقدروا يطوروا نوع جديد من الهلام الهوائي اللي ممكن نستخدمه في الفضاء. الهلام الهوائي او الايروجيل دي ماده عبقريه ظهرت سنه 31 بسبب رهان للعالم الامريكي سامويل كيسنر انه يقدر يشيل السائل من الهلام من غير ما يغير شكله، وفعلا بيقدر بزياده الحراره والضغط يحول السائل اللي جوه الهلام لحاجه شبه الغاز، والنتيجه هلام محافظ على شكله من بره بس جواه شبكه مواد ليفيه محاطه بثقوب حفر. الهلام الهوائي عبقريته انه ماده هشه جدا لكنها بتقدر تتحمل حاجه اكبر من وزنها 1000 مره. كمان عندها القدره انها تعزل الحراره بامتياز. ليه؟ لان الحراره ما بتعرفش تمشي عشان الثقوب اللي جواها. في سنه 97 ناسا بتستخدم الماده دي لحمايه تشغيل انظمه
باثفايندر من تغيرات الحراره اللي موجوده في المريخ، واللي ممكن عادي جدا توصل 40 مئويه في النهار و40 مئويه تحت الصفر بالليل. نرجع يا عزيزي لكلام الباحثين اللي انا قلت لك عنهم في الصين، هنلاقيهم بيدرسوا نوع جديد من الهلام الهوائي اللي بتحاكي بنيته فرو الدب القطبي، وتحديدا اوض الهواء اللي موجوده في شعيرات الفرو. التصميم ده كان افضل بكتير في عزل الحراره وطرد الميه من الهلام الهوائي العادي. بعض العلماء هيعتبروه حل ثوري لاستيطان المريخ، لان طبقه بسيطه بسمك 2 ل 3 سم هتكون المفتاح لبناء دفيئه غازيه في الغلاف الجوي، ودي ممكن تحمي البشر على المريخ من درجات الحراره القصوى والاشعه فوق البنفسجيه، وكمان تسمح بدخول ضوء كافي لزراعه المحاصيل. وبكده هيكون فرو الدب القطبي اللي اعتبروه الانويت عباءه الملك المقدسه يتحول الى عباءه بتحمينا على كوكب غريب. يمكن يا عزيزي في رحلتنا الطويله دي هنلاقي جوهر المحاكاه الحيويه اننا نتواضع بما يكفي، عشان نعرف ان كتير من مشاكلنا اللي بنفتكرها معقده حلها ممكن يكون بسيط جدا وموجود في الطبيعه بقاله ملايين السنين. وده مش عشان الطبيعه بسيطه، بالعكس الحياه على الكوكب ده عمرها اكتر من 3.8 مليار سنه، خبره اطول بكتير في التطور والتجربه والخطا من خبره اي ديزاينر او مهندس او عالم بشري عظيم. المثير ان اعظم اختراع عندنا هو الاي اي، اساسه المحاكاه، بس المره دي منك انت عزيزي، اختراع بيحاكي عمليات تفكير وانتاج معرفه سابقه وبيحاول يقدم من خلالها حلول مستقبليه. وحتى الاي اي بيحترم الطبيعه وبيحاول يحاكيها، فنلاقي مجال زي الخوارزميات الجينيه، خوارزميات لحل المشكلات تستمد الهامها من البيولوجي نفسه زي علوم الجينات والطفرات. في النهايه ممكن تكون عبقريه المخلوق الانساني مش فرو قوي ولا جلد معقد زي القرش ولا عيون زي الاستاكوزا، انما ذكائه انه بيدور على شورت كات، طريقه يسخر فيها مميزات الحيوانات التانيه لصالحه ويخلي كل منظومه في الكون تخدم بقائه هو. جايز يا عزيزي ممكن مبقاش واضح لك ايه الاصيل في الانسان، مش باين له قوه خارقه معينه تجعله بطل خارق في احدى سلاسل دي سي، ولكنه في الكون يستحق لقب واحد بجداره، المحاكي الاعظم. فمحاكي اعظم انت عايزك تشوف الحاجات اللي فاتت، تشوف الحاجات الجايه، تنزل تبص على المصادر اللي احنا على اليوتيوب، نشترك على القناه. انت عارف يا عزيزي ليه النمره بتحب النمر؟ ليه يا ابو حميد؟ عشان مخطط لمستقبل. هي قالت لك كده؟ هو بصراحه هي ما قالتليش يا عزيزي، انا متوقعه.